لا شغل لا عمل. اي هذا ما عنده وظيفة وذاك يشعر بالفشل. عجل يابا عجل، شوكت تلقوا حل؟ الباق من الكيكة كلها عافني بس الشطل. شالقسمة هاي القشرة، ماكو شغل فد مرة. يوم العراق افتر، انا طارش رحيت، انا طارش رحيت. لك قوم، طلعت الشمس، عندك طبخ، عندك كنس. شوكت اشبعاني نوم؟ شنو هالحظ النحس؟ وين صار الريوق؟ ورانا طلعة للسوق. وشلون تردين البيض طق بالدهن لو مسلوق؟ الوضع كلش مو حلو، ويا الحميسة انحمس. لو يرجع شوية الوقت الا الغي مشروع العرس. احنا طبعنا يختلف، لا صاير ولا يصير. صح خير ما شفنا ابد، لكن بعدنا بخير. حتى الفقير بهالوطن وبعيشته محتار، تلقاه بحر من الكرم لما يجي خطار. صح الامان شوية قل وهواية جاي نعاني، بس احنا هالغيرة ترى واحدنا يحمي الثاني. صح اكو عالم قصرت، بس اكو عالم غير، كل هذا باكر ينتهي ويرجع وطننا بخير. صح الامان شوية قل وهواية جاي نعاني، بس احنا هالغيرة ترى واحدنا يحمي الثاني. صح اكو عالم قصرت، بس اكو عالم غير، كل هذا باكر ينتهي ويرجع وطننا بخير. اي نعم، ايه باكر لو امتى؟ اي وقت؟ لا باكر ان شاء الله. اهلا وسهلا. اسمع ولك. شنو لك؟ اسمع لك. شنو لك؟ اسمع اخوي. ايه الاجرام احترام. شوف اسمع. هسه شوف لو اسمع. اثنيناتهم، بس قبل ما تشوف وتسمع، انت طبقت الدراجة مو؟ انت طبقت الدراجة مو؟ انت طبقت الدراجة مو؟ لا انا جاي اسالك، انت طبقت الدراجة مو؟ انت اللي كنت تسوق طبقتها لو لا؟ طبقتها. شوف اجانا امر نخلص على الاخ هذا. تعذيبه؟ لا. ايش فيه هذا سيدي؟ او هذا ينشر. ايه. وصاير لي محلل. ايه. العراق والوطن وبلد الحضارات وانا احبه وبلد الانسانية. انت طبقت الدراجة مو؟ لا انت طبقتها لو لا؟ لا انا جاي اسالك، طبقت الدراجة ولا لا؟ انت طبقتها لو لا؟ انت مو كنت تسوق؟ ايه طبقتها. ايه. كمل لي. هذا لازم نشوف بيتهم وين على مود باكر لو عقبه نخلص عليه. متفقين. ماشي؟ ايه. بس طبقت الدراجة مو؟ انت طبقتها مو؟ ولكم هاي ايش دا تسوون؟ شنو؟ ايش دا تسوون؟ ما تقولوا لي ايش دا تسوون؟ تردون تقتلون بني ادم؟ وروح على ابويا الوضع خراب، وروح على ابويا الوضع فلت. ولكم ايش تردون تسوون بالعراق؟ ولكم هذا العراق قتلتوه ما بقيتوا بيه احد. ولكم ليش؟ اسكت لا قتلك. ثاني وقت انت وهذا تقتلوني من ام دعني ام دعني ام دعني. ولكم هذا العراق كان بلد الحضارات، ما ادري ايش راح يصير بيه. كان بلد الحضارات، هي سويتوا بيه؟ انت صرتوا تتحكمون بمصير اكبر بلد. يلا قوم قوم انت قوم وخذ هذا وياك من ام داك ام داك ام داني. يما. هلا يما. ها هلا تينا. هلا يما. شو اخبارك؟ زين ان شاء الله. الحمد لله يما. اوي تعبان سودة علي. هلكان مو بس تعبان. الله يساعدك. يساعدك. تعبان وجوعان. يا بس ما ادري شو من عبرت على المطبخ ما شفت ولا جدر على النار، شنو انت ما طابخه اليوم شنو؟ تقول انت شمشتي هسه ب5 دقائق احطه قدامك. ما مشتهي. ايه. اكيد. ايه طبعا. ما دام شنو اريد اطلب رايد مرقة بامي. ايه ابشر. اوه. اها. بهالسرعه؟ ايه. يلا بس خليني اكون صريح وياك من البداية، اللي سويتيها يمكن قبل اسبوع 10 ايام كانت top ال top، رايد مثلها. ليش مثلها؟ هي نفسها. شو هي نفس حجية؟ هي نفسها، هسه طلعها من الفريزر، حميها واحطها قدامك. بس حجية ما صار 10 ايام، هواي صارت. يما هي الباميه ايش قد ما قدمت تصير طيبة. شو القضية اثار هي؟ لا حجية لا، عوفي عوفي حجية. وانا ما ادري شلون يعني اقوم شخطيه وهذه، انا راح اطلب لا. من المطعم، راح اطلب بيتزا، اطلب لك وياي؟ لا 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 لا، عندي بيتزا ذاك اليوم من جو جماعتك، الزاد منهم ضميته بالفريز. حجية جماعتي جوني يمكن من اسبوعين مدري من 3. اي شكو بيه، طلعها نحميها وتصير تخبط. وهم تطلع تخبل. إيه. من نحميتها. إيه، من لا نحميتها. حجية هاي بيتزا، هاي الطماطم عليها صارت جيلاتين، لا عوفيه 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 عوفيه، انا تدرين بي ما اتغدى الا مروقات، تدرين بي. يقول يا مرقه تريدها. مرقة بوتيتا. اي. عاد انت مرقة البوتيتا مالتك الناس كلها تحكي بيها. مو عمك محمد قبل لا يموت باسبوع من نجي اكل منها، هي نفسها ما ضامتها. عمي محمد مات من 3 اشهر. اي هي نفسها وراها مات. لا حجي الله يخليك، 3 اشهر هاي هواي، كلش هواي، جاي كل شوي نسحف لنا شهر، لا الله يخليك ما يصير. اسوي لك بيض. شنو بيض؟ شنو بيض؟ هو غدا لو ريوق؟ شنو هي؟ يما هو زاد من الريوق البيض ضميته بالفريز. انت وصلتي لمرحلة البيض القلي تجمدينه؟ ايش بيه، بس تحميه يطلع يخبل. لا لا لا، حتى هذا من تحميه. إيه لا إيه. عوفي عوفي، شكرا جزيلا شكرا جزيلا، قلت لك مساحة اطلب ما قبلتي، هسه راح اطلب، راح اطلب لفات قص واطلب وياها فت قوطيه بيبسي. لا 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 تطلب، لا تطلب، لا لا لا، سفن ولا السفن عندي. سفن عندك؟ اي عندي. منين لك؟ من اجت اختك ذاك الشهر هي وعيالها. إي. ما شربوا السفن ضميتها. بس انا كل ما افتح الثلاجة ما اشوف ولا قوطيه سفن. شاش بيه اضمها بالثلاجه غير الجهال يخلصوها، ضامتها بالفريز. بالفريز؟ إيه. ما قوطيه سفن. اطلعها هسه من الفريز قوطيات السفن، احميه لك واعطيك اياها. حجية لو هم يتحمل يطلع إيه، اطيب. يطلع مو أطيب، إيه. حجية هذا صار ماي، هذا مو سفن. لا عوفي عوفي، شكرا جزيلا شكرا جزيلا، ما اريد من عندك شيء، تعبتك انا اسف، شكرا جزيلا. واذا اقول لك عندي قيمة وقيمه بيت ابو رائد من يعيب عليها؟ قيمة ومال بيت ابو رائد. إيه. يوبي. ها. عاد والله يعني بمحرم شارعنا هيك كنا، حتى من غير محافظات يجون على قيمة بيت ابو إيه، رائد. هي مات محرم. هاي اريد ها؟ مات محرم. حجية محرم الجاي بعد له شهر. لا حجية هاي القيمة هاي دار عليها الحول، هاي لازم نطلع من عندها زكاة، الله يخليك. شاش بيها يمه؟ جاي تعذبينا لو جاي تطبخينا، هاي ما يصير هالشكل السنة، ما اريد، شكرا جزيلا. وراها اطلع لك كيكة تحلي بيها. كيكة شنو؟ انت عمرك سويتي كيك؟ ما تعرفين تسوين كيك انت. لا مال عيد ميلادك. عيد ميلادي؟ عيد ميلادي من 5 اشهر، يلا 5 اشهر على سمعته منك على السنة والمدري ايش قد، لا عمي هاي تازه، هي خلينا من عندها. هاي الكيكه اللي بيها صورتك. عليها صورتي؟ اي. حجية الكيكه اللي عليها صورتي مو مال هاي مال اول العام، لا حرام عليك. لا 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 لا. ايش بيها يما نعمه جاي الله. تسممينا انت، هي ادري نعمه الله ونعمه بالله وشكرا جزيلا وامي ست الحبايب، بس انا اشكرك شكر جزيل، انا ما يدني عندك لا هذه مروقات ولا شيء، انت ايش راح اسوي؟ إيه؟ راح افاجئك، إيه؟ انا راح اطلع من سريلاك حسوني واكل، okay؟ ليش يما ليش؟ الله لا يعطيك هذا طفل، شا غير السريلاك مالتك من كنت طفل ضامته بالفريز، هسه طلعه واعطيك اياه. لا. شا مريد السريلاك، ايش ماله؟ يا هلا ومرحبا بكم، اسف بس شوية كنت مشغول. تفضلوا عيني. عادي عادي استاذ، احنا اليوم جايين نسال نشوف شنو وضعيات حضانتكم على مود اذا زينة وعجبتنا نسجل ابننا بيها. ابنكم صغير؟ اي نعم. عمره سنة سنتين اي ثلاثة نعم. هيك؟ اي نعم اي نعم، بس الصراحة اللي لفت نظري هذا اسم الحضانة شو؟ حضانة موطني للزعاطيط. يعني ليش ما كاتبين حضانة الاطفال؟ لا مو احنا ما نستقبل الاطفال، هذا ابنكم وغيره والله يحفظهم، هاي بهاي الاعمار ما نستقبله، احنا نستقبل بس الزعاطيط، ما نستقبل الاطفال. يعني شنو الزعاطيط؟ لا اكو فرق بين الزعطوط والطفل، الطفل هذا ابنكم، اما الزعطوط هو الانسان الكبير البالغ، okay؟ بس عقله شنو؟ عقل طفل. احنا نستقبل هاي النوعية، okay؟ زين العفو، يعني شنو تقدمون بيها؟ الزعطوط اللي يسجل عندنا بالحضانه نقدم له هواي سوالف، في مثلا نعلمه شلون ياكل. شنو قصدك يعني شنو احنا ما نعرف ناكل؟ اي والله ما تعرف تاكل. شنو؟ تطلع صوت من تلوج ومن تشرب عصير، حتى مفشلنا ويا العالم. خو بالتشريب تنقلب بشه. زين وبعد شنو تعلمونا؟ بعدني ما حكيت، سبحان الله طلع الاخ زعطوط مبين ذاك هو. عندنا بعد شغلات ممكن نعلمه، انه مثلا اذا واحد قال له سر، قال له بس لا تقول لاحد، ها عيني؟ كون ما يقول الغيره، okay، حافظ على اسراره. حلو، كلش تناسبك. شو شكو شغله تصير بالبيت تذبها ب group الدوام، يا ريت ب group العائلة. لا لا لا، ب group العائلة. لا، بالدوام. احنا عندنا ايضا ممكن انه يعني نعلم الزعطوط اللي يجينا شلون يكتب دار. بس يعني احنا موظفين. لا والله انا شايف وايد موظفين متخرجين من الكليات وكذا ما يعرفون يكتبون، هذول عيال خرجوهم شلون عبروا السادس الاعدادي، شلون عبروا الكلية، شلون يداوموا، فاحنا نعلمه شلون يكتب، شلون يقرا، شلون يداوم، هاي الامور كلها نعلمها له. زين وبعد؟ عندنا ايضا عندنا course لقاحات، انت تعرف الحال كل حضانة لازم بيها لقاحات، okay؟ ماشي. مثلا يجينا الرجل مثلا ننطيه مثلا لقاح شلون نخليه ما يباوع على البنات، ما يتحارش بيهم. الله والله محتاجين من هذا اللقاح. ظاهر عليك محتاج. إيه، محتاجين. عندنا لقاحات ثانية اختي، عندنا لقاحات ثانية انه شلون مثلا الانسان ما يباوع على اللي بايد غيره ويقول جيب لي مثله، جيب لي مثله اليوم اليوم اليوم. سبحان الله، احسك جاي تحكي على لا حول ناس ولا اعرفهم. قوة الا بالله، لا حول ولا. اكو عندنا ايضا شغلات احنا جاي نعلمها الايام، نعلمه شلون يكون انسان ناضج ويفتهم، ومو كل شيء يقرا بالفيس والانستغرام يصدقه، لا حبيبي لا هذا كذب. محتاجة كذب هاي، okay. محتاجة. Okay. زين استاذ، هسه احنا اذا ردنا نسجل بهاي الحضانة يعني شنو ممكن تقدموا لنا؟ مثلا ممكن انه شلون نعلم مثلا الشخص انه ما يوسخ البيت، يعني من ياكل مثلا نستلم ويذب الكاغد بالقاع، عيب بابا عيب. عيب. ها هو هالشكل طبعا مبين عليه، ونعلمه ايضا شلون ينظف البيت بدون ما تباوع لها، ادري راح تقصدها، شلون ينظف البيت نعلمه، okay حبيبي؟ استاذ خصم الحكي، شنو اللي ممكن تقدموه لنا اذا سجلنا بالحضانه يعني؟ اولا لازم تجون هنا وتسجلون اشتراك شامل كل شيء ان شاء الله. لازم تدفعون فلوس الدراسة وتدفعون فلوس الاكل لان راح نغديكم هنا، وايضا تدفعون فلوس الباص اللي يوديكم لا للبيت. هذا ما حاجة ما حاجة. ليش؟ عزيزي. احنا نجي بسياراتنا، المن جايين بباص بعد؟ انت تعرف تسوق؟ يسوق، يشاوط بين السيارات وما ينزل عن ال 160، وحزام الامان ما يلبسه. ما يلبس حزام الامان، ليش ما تلبس حزام الامان؟ المن لابسه يعني، بس للخوافين واللي يخافون على روحهم. بس الخوافين يخافون على روحهم، اذا حبيبي لا انت ما تعرف السوق طلعت، لا عبالك اذا مشيت 160 معناها تعرف السوق. فاذا لا احنا نوديكم ونجيبكم ان شاء الله. انا اقول تسجلون ويانا اليوم لان اعتقد انه هاي الحضانة تفيدكم، هذه الحضانة هي اكثر حضانة ممكن ان تعلمكم شلون تبدون حياتكم بشكل صحيح، okay؟ احنا نسجله من هسه. ان شاء الله. واعتقد اذا سجلتوا هسه ممكن تباشرون اليوم بالدوام، لانه عندنا درس هسه كلش راقي، انه يعلم الشخص شلون ما يتدخل بخصوصيات الاخرين، تروحون تدخلون هسه؟ ضروري. وانا ايضا راح ادخل وياكم. لحظة لحظة، انت تدخل ويانا؟ ايه. ليش تطب ويانا؟ انت مو المدير؟ ايه انا المدير. انت المسؤول. ايه عيني، بس اللي ما تعرفه انه المسؤول بالعراق اكبر زعطوط. يلا شباب يلا تاخرنا، الله يخليكم يلا يلا، ممثلين جاهزين، اضاءة، صوت، كاميرا دايرة، يلا cue. مشهد غرامي take one. ما تبدون تمثلون، ايش بيكم؟ مو قال الولد كلاكين وطلع؟ اسفين اسفين. يلا. شوي مرتبكين. 3 2 1 اكشن. انا كلش فرحانة لان انت استلمت الشغل. اي والله كلش تعبت بهذا الشغل، يعني دفعت هواي فلوس على مود هذا الشغل. زين يمتى راح تبدي الشغل؟ قالوا لي انت تعال بعد كم يوم. cut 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 cut، شنو جاي يصير بالضبط؟ شنو اسمه؟ ليش مغيرين بالنص؟ لا استاذ هو هذا النص نفسه. لا يابا انت عبرتي كم كلمة، ها لازم تقولي له حبيبي. لا استاذ ما اقدر اقول كلمة حبيبي. شنو انت مو زوجته؟ لا استاذ مو زوجته. بالتمثيل بالتمثيل انت هسه مو زوجته؟ بس ما اقول كلمة حبيبي. شلون ما تقولي؟ لازم تقولي له حبيبي. استاذ جاي تطلب مني شيء صعب مستحيل. لو تقولي له حبيبي لو هسه تطلعين. اطلع اني. لا اكو غيرها؟ اكو غيرها لو لا؟ ها ظاهر ماكو غيرها. عيني الله يخليك، يعني قليله حبيبي. لا استاذ، جاي تضغط علي. خاطري. لا استاذ، مو لخاطرك. ها. لا، الخاطر اهلي راح اقول. يا برحم الله والديك، okay، بس قولي له حبيبي، okay؟ okay. يلا. 3 2 1 اكشن. حبيبي، ويمتى راح تروح للشغل؟ لحظة لحظة لحظة، هاي حبيبي تنقال؟ اكو وحده، انا مرتي لو تقول لي حبيبي هالشكل اطلقها. حبيبي ما فيش حبيبي. راح اقولها بدلع. قوليها بدلع، يلا. يلا 3 2 1 اكشن. حبيبي، ويمتى راح تبدي للشغل؟ هذا دلع، هذا بضميرك هذا دلع؟ هالشكل تدلعين؟ الله يخليك، يلا قولي لي حبيبي بس حبيبي. يلا 3 2 1 صخام. حبيبي، ويمتى راح تبدي الشغل؟ والله قالوا لي تعال بعد اسبوع، بس انا قلت cut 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 cut. هسه هي ما قالت حبيبي، افتهمنا. انت ايش بيك ما تقول لها حبيبتي؟ استاذ، زوجتي ما تقبل استاذ. زوجتك شنو؟ زوجتك شنو؟ شو القضية؟ خلاص هي قالت لك حبيبي تقول لها، لازم واحد يقول للثاني حبيبي، okay؟ فرحان بروحك، الظاهر قايل لمرتك انا اشتغل بس شرطي، ما راح اقبل الدوام، بس شرطي مرور. تعلم مثلي، انا وافقت وبدلع يعني قلتها. دلع، okay؟ حبيبتي. ان شاء الله ان شاء الله، هذا هو استاذ، هذا هو ان شاء الله، يلا. ممثلين اخر زمن. 3 2 1 اكشن. بس لازم تنطيني شوية من الراتب الي. حبيبتي، راح انطيك مو بس الراتب، راح انطيك عمر. جاي تنظفون الجام، جاي تنظف الجام، شنو انت؟ استاذ، وين لاقي ممثل ينظف ويمثل؟ انت لازم تلزم ايدها هسه. انتوا من قالت لك حبيبي وتوكم محصل شغل، الدنيا وردية، راح تاخذها وتعزلون وتخلص من مشاكل امك وهذا، المفروض هسه داخلين بوين؟ بال mood الغرامي، بابا انتوا شايفين العالم شلون يمثل؟ استاذ، مو قبلت اقول حبيبي معناته اكض ايده. هذا استاذ، اي كافي. لا شو لا الله يخليك كض ايده. لا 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 لا، 4 مرات لا. بعد قوليها 5 بعد فيلم. لا ما أقول. يلا هو المسلسل انصمت بالقاع، ارجع ارجع يلا يلا. 3 2 1 اكشن. انا اريد اروح للحلاقه. اي عادي تدللين، انا راح اوصلك انت تروحين للحلاقه. لحظة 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 لحظة، شو الجريمة اللي انت مسويتها؟ شنو مسوي جريمة؟ انتوا قارين النص وما قارينه؟ النص جاي يقول المفروض انت زوجها. وهي ادري بالتمثيل، مرتك مو هنا لا تخاف، ما موجود انا، okay؟ المفروض هسه الساعة 1 بالليل. استاذ لا تقول بالليل، لا تقول بالليل. شو انت تشتغلين بس بالنهار؟ استاذ عيب، شنو بالليل استاذ؟ يعني الوقت انا بيني وبين نفسي ادري. مو هاي المشكلة، الساعة هسه المفروض واحد هو وزوجته بالليل ببيتهم الساعة بالوحدة، okay؟ بضميرك اكو مرة عراقية الساعة 1 بالليل واقفة ويا زوجها لابسة هذا اللبس، انت لازم تلبسين tracksuit. tracksuit وقاعد يمس ما يصير ساعة. يابا عجيب، انت مو زوجته؟ استاذ لا تقول زوجتك، هو جاي يتكرر استاذ. استاذ زوجتي استاذ يعني اذا ما تتباوع عيني ما لي علاقة، انا هسه يجيبون لك بيجامة وتلبسينها. بيجامة؟ tracksuit بعدين ما يصير تطلعين الساعة 1 بالليل، وحدة تلبس هالشكل الساعة 1 بالليل ممثلة. ممكن اترك الجنطة. والله تنازلتي ما شاء الله ما شاء الله. والساعة اذا الساعة هم ممكن. لا وعليها ماني، انا ساعة هاتي اياها. يابا شكرا جزيلا. عيني انا عايف لكم التصوير، ذول ان شاء الله مصورين يداروكم، ان شاء الله ابو الازياء ما قصر، وان شاء الله الاخوان يابا تجي لهم okay؟ okay؟ okay. طالعوا عايف لكم اياها، يلا ومثلوا براحتكم. يلا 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 مصورين 3 2 1 اصخام. اخي العزيز، بس احنا لازم نشوف مستقبل الاطفال. اختي العزيزة، مستقبلهم بأيادي امينه. ملل كلش ملل، لا شغل لا عمل، اي هذا ما عنده وظيفة وذاك يشعر بالفشل. عجل يابا عجل، شو وقت تلقوا لحل؟ الباق من الكيكة كلها عافني بس اتشطل. شالقسمة هاي القشرة، ماكو شغل فد مرة، يوم العراق افتر. انا طارش رحيل، انا طارش رحيل. لقوم طلعت الشمس، عندك طبخ عندك كنس، وقت اشبعاني نوم، شنو هالحظ النحس؟ وين صار الريوق؟ ورانا طلعة للسوق. وشلون تردين البيض طق بالدهن لو مسلوق؟ الوضع كلش مو حلو، ويا الحميسة انحمس، لو يرجع شوية الوقت الا الغي مشروع العرس. لا صاير ولا يصير، صح خير ما شفنا أبد لكن بعدنا بخير. حتى الفقير بهالوطن وبعيشته محتار، تلقاه بحر من الكرم لما يجي خطار. صح.